نعم، الصحافة البرتغالية خرجت واحد الهضرة على كريستيانو رونالدو واللي ما غتيقوهاش بحال ما تيقتهاش انا، ولكن دخلت ولقيت بزاف صحف برتغاليه واسبانيه وحتى فرنسية قالوا نفس الهضره. ما يمكنش يكونوا متفقين. like و abonner الا كنتي مغربي باش الفيديو يطلع ويشوفوا كلشي. كريستيانو رونالدو كانت عنده صدمة كبيرة فاش قصى المنتخب المغربي في كاس العالم 2022. الصدمة علاش جاتو؟ لانه كان كيعتبر المنتخب المغربي منتخب ضعيف وبحال جميع المنتخبات اللي كان كيلعب ضدهم وكيماركي. فاش طاح ضد المنتخب المغربي لقى الاسلوب ديالو مطابق تماما لفرنسا واسبانيا. هو بنفسه تصدم وخرج من بعد مباراة وقال كانت ليلة قاسية ضد منتخب قوي. باش كريستيانو رونالدو يقول هاد الهضرة هادي راه ماشي سهله. زائد واحد الحاجة اللي ما متاكدش من 100 واش صحيحه ولا لا، قالوا بان كريستيانو رونالدو من بعد ذاك الماتش خدا طبيب نفسي وتعالج لمدة ديال 6 شهور حتى 8 شهور بسبب الاقصاء ديالو في كاس العالم 2022. ديروا abonner.